السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى مع جابر لجبر الخواطر. عندنا اليوم وصفة رائعة للسعال أو الكحة. السعال سواء كان السعال الديكي أو السعال الحاد مع الزكام القوي، فيبقى يعني أثر من الالتهابات بسبب البلغم أو بسبب الحرارة، فيبقى التهابات عندنا، أو البلغم يبقى يعني في الشعب الهوائية وإلى غير ذلك، فيكون هناك سعال مزعج جدا وقوي. فنشتري هذه المشروبات من الصيدلية وما تنفع. فهذه وصفة جد رائعة أعطيها لكم إن شاء الله.